السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء على قناتنا على اليوتيوب خير الدين هوم تكستايل. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. المهم خوتي قبل ما نبداو الله يحفظكم ما تنساوش تابونو وتفعلوا الجرس في القناة باش يولي يلحقكم هكذا كامل الجديد اللي نحطو فيه. خوتي دعمونا غير القناة الله يستركم، دعمونا القناة ب like الفيديو وابونو وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يولي يلحقكم هكذا كامل الجديد نحطو فيه، parce que مازال كاين بزاف بزاف جديد ان شاء الله. المهم خوتي مرحبا بكم محلات خير الدين ولاية عين دفله، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ارقام الهاتف نوريه لكم parce que بزاف خصنا كاينه، ها هي carte visite تاعنا cité خيط محمد عين دفله قمار، حي خيط محمد قمار. ارقام الهاتف 027 52 32 21 والهاتف 065 96 29 05 والفايبر 0773 95 50 50 والانستغرام KH هوم تكستايل والفيسبوك خير الدين هوم تكستايل. مرحبا بكم كامل خوتي. المهم نبداو لكم خوتي. كاين هذا ال drap style couvre-lit، هذا يعني تقدر تفرشو drap تقدر ديرو couvre-lit. هذا راه solde 270 في 4 pièces. ها هو تركي خوتي، تركي ال métrage كبير تاعو كامل، ها هو 220 ال pique تاعو 2 متر 2 متر 30 وال drap تاعو 2 20 40 وزوج مخايط. هذا 4 pièces تركي 270 سوما ما تلقاهاش بلاصة واحدة اخرى بال garantie يا خوتي. دورو وين حبيتو وشوفوا، وفيه بزاف les motifs. دوك نوريكم les motifs تاعو. كاين هذا ال motif، كاين هذا ال motif، ما هو motif هيك ال pique معناتها drap يجي خشين بزاف، يعني drap يجي خشين كيما ال couvre-lit و drap تاعو وزوج مخايط. كاين في 10 les motifs خوتي. كاين هذا ال motif، ال motif هذا خاوتي ما تنساوش تابونو تاع الجرس صح باش يولي يلحقكم الجديد تاعنا. خدمة التوصيل كاين ولاية عين دفلة وكاين Alger وكاين تيبازا وكاين بليده. عيطونا في 0773 95 50 50 باش دير la commande. ابعثوا sur فايبر، gardez photo ابعثها sur فايبر، هم يقولوا وقتاش نجيبوها لك يجدوك la commande تاعك. والتوصيل مبلغ يعني مبلغ رمزي. كاين هذا ال motif ثاني كاينه، هذا ال motif شباب بزاف. زيد كاين هذا ال motif ثاني كاين 4 pièces. كاين ال motif هذا ثاني شباب بزاف سقسونا عليه، هذا المرة فاتت دخل وخلاص عاود دخل. هذا درناه في ال live اللي فات خوتي، بصح ما بالكمش كاين، ما درناش كاع les motifs، درنا لكم كاع les motifs هذا باش يبان لكم. كاين هذا ال motif شباب بزاف، هذا سقسونا عليه بزاف، راه عاود دخل. راه كاين كيما الفوطو تركي خوتي، made in تركي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين هذا ثاني ال motif، هذا ال motif شباب بزاف. هذا 270 خوتي، 270 270. وكاين هذا ال motif، هذا ال motif ثاني كيشبه بزاف، هذا سقسونا ثاني عليه les clients تاعنا عاود دخل. هذا برا راه واحد كيفاش يبيع فيه l'essentiel خوتي، نتحداكم ما تلقاوه 270 بال garantie. دوروا وين حبيتو يا خوتي شوفوا، ما تلقاوهش 270 الف. 270 تركي. ها ال motif تاعو تاع اللي في هذا مازال كاين ال motif هذا. كاين هذا ال motif ثاني، كاين هذا motif normal جديد دخل هذه المرة. هذو 200. 270,000. هذا هما خوتي، كاين فيه 10 les motifs، 10 les motifs. نزيد لكم ال coffret ثاني، كاين واحد ال coffret جديد دخل، coffret هذا. coffret هذا تركي، coffret six pièces تركي، هذا six pièces تركي. ها كيما الفوتو تاعو، هذا راه 500. ثاني نتحداكم خوتي تلقاوه بالسومة 500,000، 500,000. يجي coffret ودرا زوج مخايد brodé، زوج مخايد simple، يعني six pièces. ها هي الدونتيل تاعو، هذا 500 برك خاوتي. فيها هو ال marron وفيها ال rose، وها هو ال métrage تاعو كبير كامل، 235 على 240 ال couvre-lit، وال drap ثاني 235 على 240، يعني 2.35 على 2.40، والمخيط تاعو 50 على 70. هذا خاوتي 500 500. هذا حطينا في la page، كل واحد مش عشراتو، كاين شاتو 600، كاين شاتو 700، كاين شاتو حتى 900. حنا راه عندنا 500، 500,000 برك. سوما نتحداكم تلقاو بلاصة واحدة اخرى بال garantie خاوتي، بال garantie خاوتي. ما تنساوناش ال like على les vidéos، الله يحفظكم. تفرجوا خاوتي، كي تخلص الفيديو ما تنساوش ال like وتفعلوا وتابونوا وتفعلوا الجرس. كاين ال blanc تاعو هذا، هذا ال blanc تاعو ثاني بزاف شباب. هذا ال blanc تاعو خاوتي، هذا الدونتيل تاعو. هذا 500 500، وفيه ال marron تاعو. نشوف ال marron تاعو، ها ال marron تاعو. هذا خاوتي 500، 500,000. هذا ال marron تاعو، هذا هو ال marron تاعو. يجي trois couleurs فيه. وهذا ال marron تاعو، هذا زوج مخايط تاعو بالدونتيل، وكاين زوج مخايط تاعو simple، هذا زوج مخايط simple. المهم خوتي ما تنساوش الله يحفظكم تابونو وتفعلوا الجرس باش يولي حكم هكذا كامل جديد. واي استفسار خوتي انا حخلي لكم الرقم الهاتف والعنوان في الوصف، يعني تقدروا تعيطونا في اي وقت. مرحبا بكم كامل خوتي. وما تنساوش خوتي كما قلت لكم، اللي يقدر يبارطاجي الفيديو يبارطاجيه، واللي يقدر يعاوننا باش تزيد تنشهر القناة يعاوننا. يعطيكم الصحة كامل كامل لكم وتعاونوا فينا وتبارطاجونا وتصلوا بنا، يعطيكم الصحة كامل. ومازال كاين بزاف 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 جديد، ابقاو تبعوا فينا، ومازال كاين بزاف بزاف جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.